هكلمك النهارده عن ميزه سحريه في اليوتيوب تقدر انك تستغلها في زياده مشاهداتك بشكل بسيط جدا، وحرفيا هتقدر انك تلم جمهور مستهدف للقناه بتاعتك او للمحتوى بتاعك بشكل سريع جدا وبشكل بسيط جدا، وفي نفس الوقت مش هتاخد منك ولا اي مجهود ولا هتاخد منك اي تعب اطلاقا، ولكن لازم تركز معايا فيها عشان تعرف تستغل الميزه دي بشويه ذكاء عشان تقدر انك تحولها لصالحك. لان حرفيا بالميزه دي هتقدر انك زي ما بنقول كده بالبلدي انك تغير قواعد اللعبه في يوتيوب وتخلي اليوتيوب هو اللي يقترح فيديوهاتك بشكل اكبر، وهتجبره ان هو يوسع القاعده الجماهيريه بتاعتك بشكل اكبر. طيب ايه هي يا عم هشام؟ قبل ما اقول لك بس على الميزه دي، تعالى كده مع بعضينا نبص على احصائيات الفيديو ده. بيقول لك حصد هذا الفيديو 2161 مشاهده منذ تاريخ نشره. منذ تاريخ نشره اللي هو امتى؟ يوم 20/12/2024. يعني بمعنى اصح كده الفيديو ده منشور امبارح ولسه ما مرش عليه 24 ساعه، وجايب عدد المشاهدات ده وجايب وقت مشاهده بالساعات، يعني جايب عدد ساعات مشاهده لغايه وقت تصوير الفيديو اللي انا بصوره دلوقتي 106 ساعه، وجايب 33 مشترك. طبعا الارباح لسه ما ظهرتش لان لسه الفيديو ما مرش عليه 24 ساعه. طيب دي كده الاحصائيات المبدئيه. تعال ننزل تحت شويه بالمنظر ده كده. بيقول لك اقتراحات يوتيوب في الصفحه الرئيسيه وفي الفيديوهات التاليه وميزات يوتيوب الاخرى. في الصفحه الرئيسيه 1500 مره. الصفحه الرئيسيه اللي هو ان انت لما بتيجي بتفتح تطبيق اليوتيوب الفيديوهات اللي بتظهر عندك هي دي الصفحه الرئيسيه. اول لما انت بتفتح التطبيق وتبدا تظهر لك فيديوهات هي دي الصفحه الرئيسيه. فانا كده بدات ان انا اخلي اليوتيوب ان هو يقترح الفيديوهات بتاعتي او يقترح الفيديو ده بمعنى اصح للجمهور المستهدف في محتوى قناتي في الصفحه الرئيسيه عنده، وجايب كمان في الفيديوهات التاليه جايب 233 مره، واجمالي عدد الاقتراحات من يوتيوب جايبها 1700 مره. طيب انا قدرت ان انا اعمل كل الموضوع ده ازاي في خلال ال 24 ساعه؟ تعالى برضو قبل ما اقول لك ندخل على مستوى الوصول للجمهور. هتلاقي هنا مرات الظهور 19200 مره، نسبه النقر 8.2%، ودي حاجه ممتازه. وهنا لو جينا على التفاعل وبصينا على متوسط مده المشاهده، متوسط مده المشاهده في الاداء المماثل او الاداء المعتاد بمعنى اصح اللي هو 2.57، يعني نقول 3 دقائق. طيب انا قدرت ان انا اعمل برضو الميزه دي ازاي، او قدرت ان انا اخلي اليوتيوب ان هو يجيب لي المشاهدات دي على الفيديو ده؟ ان انا عملت او استغليت بمعنى اصح ميزه التعاون مع يوتيوبرز في نفس المحتوى بتاعي في نفس المجال بتاعي. عملت تعاون في الفيديو ده مع قناه المتوحد فكره وقناه حسام عبد الله. طبعا اخواتي في المجال بمسي عليكم الاول، دي اول حاجه. الحاجه الثانيه ان انت ممكن تستغل الميزه دي، ولكن انت تستغلها بشويه ذكاء. يعني ايه تستغلها بشويه ذكاء؟ الفيديو ده احنا اتفقنا ان احنا نعمله، او بمعنى اصح نتكلم عن 7 محتويات تبقى مرفوضه في 2025. فاولا كده اتفقنا على موضوع الفيديو، دي الحاجه رقم 1 اللي احنا اتفقنا عليها، ان احنا هنعمل موضوع فيديو لازم الناس هتكون بتدور عليه، لان اي واحد لسه مقرر ان هو هيبدا قناه في 2025 هيبقى حابب يعرف ايه المحتويات المرفوضه عشان يبدا ان هو يتجنبها، ايه الحاجات اللي هي بمعنى اصح ما بتكونش مخالفه لارشادات منتدى يوتيوب عشان يبدا ان هو ينشئها على القناه بتاعته. وحتى برضه لو في يوتيوبر لسه موجودين حاليا على المنصه وعايزين يدخلوا 2025 بيبقوا عايزين يبقوا على اطلاع دائم بارشادات منتدى يوتيوب وعلى التحديثات الدائمه اللي بتحصل وعلى المحتويات المخالفه اللي بيبدا اليوتيوب ان هو يرفضها في ارشادات المنتدى عنده. جميل كده. يبقى اصبح كده ان احنا اتفقنا على المحتويات دي، جمعنا 7 محتويات. ال7 محتويات دول انا اتكلمت منهم عن 3 محتويات، وحسام عبد الله اتكلم عن 3 محتويات، ويوسف صاحب قناه المتوحد فكره اتكلم عن محتوى. يبقى كده اصبح ان ال7 محتويات اللي احنا اتكلمنا عليهم احنا قسمناهم ما بيننا وما بين بعضينا. وبعد ما اتفقنا على فكره الفيديو واتفقنا على كل واحد هيتكلم عن انهي محتوى، بدا ان كل واحد يطلع يعمل الفيديو بالمحتويات المرفوضه اللي هو متفق عليها مع التاني، ويبدا ان هو يتكلم عنها باستفاضه كبيره جدا ويتكلم عنها بشكل كبير. وبدا ان كل واحد ينزل الفيديو على قناته، بدليل ان احنا لو جينا دخلنا هنا على قناه يوسف هنا بيقول لك نهائيا نهايه الربح من اليوتيوب، محتويات مرفوضه، تغيرات في سياسات اليوتيوب 2025. وبدا ان هو يتكلم على المحتوى اللي هو كان متفق معانا عليه اللي هو هيتكلم عليه. بس عمل حاجه بقى هنا او استغل حاجه بمعنى اصح، ان احنا هنا لو جينا بصينا على التعليق المثبت عند يوسف الجزء الاول والجزء الثاني. الجزء الاول ده كان الفيديو الخاص بيا انا، يعني هو هنا حاطط لينك الفيديو، لينك الفيديو ده بتاعي انا اللي انا المحتويات المفروض اللي انا بتكلم عنها. الجزء الثاني اللي هو بتاع حسام عبد الله برضو ده اللينك الفيديو بتاعه اللي هو متكلم عن ال3 محتويات اللي كان المفروض حسام يتكلم عنها. وكذلك برضو عند حسام برضو اهو احذر قبل ما ترفع الفيديو على يوتيوب 7 انواع من المحتوى ممكن تقفل قناتك فورا. وبدا ان هو يحط في التعليق المثبت فيديو هشام نوفل، فيديو المتوحد فكره. اصبح ان احنا كده عملنا ربط جديد جدا بين ال3 فيديوهات او بين ال3 بمعنى اصح القنوات. يعني بمعنى اصح كده قلنا لليوتيوب ان هو يوسع القاعده الجماهيريه بتاعتنا او بتاعه كل قناه، بحيث ان احنا نلم جمهور مشترك. يعني ايه نلم جمهور مشترك؟ يعني الجمهور بتاع حسام
حسام يروح ليوسف ويروح لهشام، الجمهور بتاع يوسف يروح لحسام ويروح لهشام، الجمهور بتاع هشام يروح ليوسف ويروح لحسام، وهكذا. كده اصبح ان احنا لمينا جمهور مشترك، واللي لسه ما شافناش او لسه ما يعرفناش بمعنى اصح وبدا يشوفنا لاول مره، كده كده لازم ان هو هيقتنع بالمحتوى بتاعنا وهيقتنع بطريقه تقديمنا عشان هو اول مره يشوفنا ومهتم كمان بالمحتوى اللي احنا بنقدمه. فكده احنا لمينا جمهور مشترك، دي الحاجه الاولى. طيب الحاجه الثانيه اللي احنا عملناها ايه؟ اجبرنا اليوتيوب ان هو يقترح الفيديوهات بتاعتنا على بعض. طب ازاي الكلام ده؟ تعال معايا مستوى الوصول للجمهور، لو دخلنا عليها هنا بيقول لك ايه؟ المحتوى الذي ادى الى اقتراح هذا الفيديو. نعمل كده عرض المزيد عشان تبقى انت بس فاهم كل حاجه بالتفصيل. عرض المزيد نهائيا نهايه الربح من اليوتيوب، ده الفيديو بتاع يوسف. هنا احذر قبل ما ترفع فيديو على اليوتيوب، ده الفيديو بتاع حسام عبد الله. كده انا الفيديو بتاعي اقترح على قناه حسام عبد الله، واقترح كمان على قناه مين؟ على قناه المتوحد فكره. ده غير كمان ان احنا بدانا نظهر في الصفحه الرئيسيه عند منشئين محتوى ممكن يكونوا مهتمين بنفس المحتوى، بس عند منشئين محتوى اخرين. يعني ايه؟ تعال ننزل هنا كده، تحديث يوتيوب الجديد الغامض، ده قناه استاذ ايمن صفوت. كده برضو اصبح ان الفيديو بتاع استاذ ايمن صفوت بدا ان هو يقترحني لان انا مشترك معاه في نفس المحتوى، او بمعنى اصح استاذ ايمن صفوت وانا بنقدم نفس المحتوى، يوسف وايمن صفوت بيقدموا نفس المحتوى، حسام عبد الله وايمن صفوت بيقدموا نفس المحتوى. فاصبح ان الفيديو بتاع ايمن صفوت بدا ان هو يقترحني، ومش بعيد تماما ان هو بدا ان هو كمان يقترح فيديو حسام عبد الله وفيديو يوسف، وهكذا. كده انت اصبح ان انت لميت جمهور مشترك ما بين القنوات، واجبرت اليوتيوب ان هو يبدا ان هو يقترح الفيديوهات بتاعتك على المنافس بتاعك، واجبرته ان هو يلم لك جمهور مشترك ويوسع القاعده الجماهيريه بتاعتك. ده غير كمان انك اخدت مرات ظهور، اخدت نسبه نقر كويسه جدا، اخدت عدد مشاهدات كويس جدا. وعلى فكره كذلك انا برضو يعني جيت هنا برضو في التعليق المثبت عندي، جيت هنا حطيت برضو فيديو حسام وفيديو المتوحد فكره. فكده كل واحد من القنوات بتاعتنا عملت الربط ما بين الفيديوهات. ومش بس كده، اللي هيدخل على الفيديو ده لازم هيدخل على الفيديو ده، لازم هيدخل على الفيديو ده، لان الموضوع ذات نفسه بتاع الفيديو مكمل لبعضه. يعني الموضوع كله مرتبط ببعضه، الموضوع ما فيش فيه حاجه مثلا خارجه، او مثلا ده بيتكلم عن حاجه وده بيتكلم عن حاجه، لا احنا بنتكلم عن نفس الموضوع. فاجباري المشاهد لما يجي يتفرج هيبقى عايز يدخل من الجزء الاول للجزء الثاني للجزء الثالث وهكذا. فانت ايه اللي يمنع انك تشوف مثلا اي يوتيوبر في نفس المحتوى بتاعك اللي انت بتقدمه؟ لو نفترض مثلا محتوى القصص، لو نفترض مثلا محتوى الطبخ، اي محتوى انت بتقدمه، ايه المانع لما تشوف يوتيوبر بيقدم نفس المحتوى بتاعك ايا كان ايه هو، وتبدا انك تعمل التعاون ده؟ طب انا هشام دلوقتي واحد المحتوى بتاعي قصص، اقدر ان انا اعمل الموضوع ده ازاي؟ تتفق انت وهو على قصه معينه تقدروا ان انتوا تقدموها او تقدروا ان انتوا تعملوها، بس انت تقسمها لجزئين معاه، انت تقول جزء وهو يقول جزء، وتعملوا نفس اللي احنا عملناه انا ويوسف وحسام في الفيديوهات دي. فاصبح كده ان اللي يخلص الفيديو بتاعك كجزء اول هيبقى عايز يشوف الجزء الثاني اللي هو بتاع الفيديو او بتاع القصه بمعنى اصح، فاجباري هيدخل عند صاحبك اللي انت متفق معاه او اليوتيوبر اللي انت متفق معاه. وبكده انت عملت انت وهو تعاون، وعملت حلقه ربط، مشتركينك اصبحوا مشتركينه، ومشتركينه اصبحوا مشتركينك، وهكذا. ده غير كده ان اليوتيوب هيبدا ان هو يوسع القاعده الجماهيريه بتاعتك وبتاعته، هيبدا ان هو يكبرها لجمهور اكتر. يعني بمعنى اصح مش هيبقى جمهوركم مشترك وبس، لا ده هيوسع القاعده الجماهيريه للجمهور اللي مهتم بنفس المحتوى بتاعكم انتوا الاثنين، زي برضو ما عملت انا وحسام وقناه المتوحد فكره. وخليني اقول لك على حاجه، ان الجمهور بيحب النوع ده من المحتوى او بيحب النوع ده من التعاون. طب ازاي يا عم هشام؟ لانه حرفيا لو في واحد من الجمهور بيشاهدك واخدك انك قدوه له، هيحاول ان هو يحمس نفسه، هيحاول ان هو ياخد الفكره دي ويبدا ان هو يشتغل عليها ويطورها، وهيحب ان انتوا تشوفكم مع بعضكم. لان دايما الجمهور المشترك، يعني بمعنى اصح الجمهور المشترك ما بيني وما بين قناه المتوحد فكره ما بين حسام عبد الله بيشاهدنا احنا الثلاثه، بدليل ان انت لو جيت دخلت على اصلا الفيديو بتاعي هتلاقي ان في كتير جدا من المشاهدين عندي في الكومنتات يقول لك انا بتابعك وبتابع المتوحد فكره وبتابع حسام، بتابعك وبتابع المتوحد فكره وبتابع حسام، وهكذا. فالجمهور المشترك بيشاهد كل الناس في المحتوى حرفيا، مع الاسبقيه بقى في الاولويه. مش شرط ان هو يشاهدك انت الاول او يشاهد القناه الثانيه الاول، لا ممكن ان هو يشاهد ده ويشاهد ده ويشاهد ده، ولكن الترتيب مش هيفرق ايه هو. فهمت قصدي؟ ولكن برضو انا عايزك ان انت تستغل ميزه التعاون دي، ان انت تستغلها بطريقه صح. يعني ما يكونش انت مثلا عندك واحد مشترك، او يا سيدي عندك 10 مشتركين، او عندك 100 مشترك، وتيجي عايز تعمل تعاون مع القناه دي مليون مشترك. لا مستحيل. خلي التعاون بتاعك ذكي شويه، حاول المحتوى اللي انت بتقدمه تبدا ان انت تشتغل عليه، تبدا ان انت تطور فيه، تبدا ان انت تمكن نفسك فيه، وتوصل شويه بخبرتك وباسلوبك وبعلامك وبطريقه مونتاجك للمستوى اللي هو بتاع القناه الثانيه، وتبدا بعد كده انك تعمل معاه تعاون. وفي نفس الوقت لازم يبقى عندك عدد جمهور كبير شويه. يعني ما ينفعش ان انت زي ما قلت لك تروح عند واحد عنده مليون مشترك وانت عندك 100 مشترك وعايز تعمل تعاون معاه، مفيش نسبه وتناسب نهائي.
فعدد المشتركين لما انا اخده من يوسف ويوسف ياخده مني، هو كده وسع القاعده الجماهيريه عنده وانا وسعت القاعده الجماهيريه عندي. كذلك مع حسام، هو وسع القاعده الجماهيريه عنده وانا وسعت القاعده الجماهيريه عندي. دي الطريقه الاولى من التعاون، انك ممكن تعمل فيديو زي ما بقول لك انت جزء اول واليوتيوبر الثاني جزء ثاني. طيب في انواع ثانيه من التعاون، ايه هي؟ ان انتوا ممكن ان انتوا تتقابلوا مع بعضكم وتعملوا الموضوع ده، يعني تطلعوا مع بعض في فيديو واحد. الموضوع ده كمان بيبقى مفيد جدا، ولكن انا ويوسف وحسام عشان كل واحد فينا في بلد فقدرنا ان احنا نعمل الموضوع ده واستغلناه بشكل ذكي جدا. وقريب جدا برضه ممكن ان احنا نتعاون مع بعض في فيديو واحد، مفيش اي مشكله اطلاقا. ولكن انت ممكن لو سمحت ليك الفرصه انك تبقى مع منشئ المحتوى ده في فيديو واحد، ايه المانع انك تعمل كده؟ ممكن انك تعمل كده بشكل كويس جدا، وممكن بمعنى اصح تستغل الموضوع ده ان انتوا تطلعوا مع بعضكم في فيديو واحد، ولكن برضه تقسموا الفيديو ده لجزئين، جزء ينزل في قناتك وجزء ينزل في قناته، ولكن انتوا الاثنين تبقوا مع بعضكم في نفس الفيديو. ده نوع تاني من التعاون. في نوع ثالث من التعاون، ايه المانع ان انت تطلع مع منشئ المحتوى ده، تطلع معاه بس مباشر، مفيش اي مشكله اطلاقا، تعملوا انتوا الاثنين بس مباشر مشترك. تقدر برضو انك تعرف جمهورك عليه وهو يقدر ان هو يعرف جمهوره عليك، وهكذا، سواء بقى مره في قناته مره في قناتك. ده النوع الثالث من التعاون. النوع الرابع من التعاون وهو التعاون عن طريق المنتدى، ان هو بمعنى اصح يحط لك فيديو على المنتدى عنده وانت تحط له فيديو على المنتدى عندك. ده نوع من انواع التعاون، ولكن النوع ده بيبقى التفاعل عليه بيبقى قليل شويه عن الطريقتين او الثلاثه اللي انا قلتهم لك خلال الفيديو، ولكن ده برضو نوع من انواع التعاون اللي ممكن يجمع جمهور مشترك ما بينك وما بين منشئ المحتوى الثاني. ولكن في حاجه لازم انك تركز معايا فيها، ان موضوع التعاون تحديدا لازم ان هو يكون من نفس محتواك. لازم اليوتيوبر اللي انت هتتعاون معاه لازم يكون في نفس محتواك. ما ينفعش ان انت تعمل تعاون مع يوتيوبر ما يكونش في نفس محتواك، لان ولا جمهورك هيروح له ولا جمهوره هيجي لك لو انتوا المحتويات بتاعكم محتويات مختلفه، لان ولا الجمهور بتاعه مهتم بمحتواك ولا الجمهور بتاعك مهتم بمحتواك. فانت كده اصبحت ان انت عملت تعاون ولكن انت ما استفدتش منه اي حاجه اطلاقا. فشرط اساسي من شرط التعاون ان انتوا الاثنين بيكون جميعكم نفس المحتوى. الحاجه بقى الاخيره اللي انا حابب ان انا اتكلم معاك عليها، ان التبادل عمره ما كان تعاون. ده مش من انواع التعاون اطلاقا، يعني التبادل عمره ما كان من انواع التعاون نهائي، لان اللي جاي لك عن طريق التبادل هو جاي لك لغرض ان هو يزود عنده عدد مشتركين لا اكتر ولا اقل، ولكن مش هيبقى مهتم بالمحتوى بتاعك. فنظام بقى زورني وزورك وتابعني واتابعك واشترك لي واشترك لك والكلام ده عمره ما كان نوع من انواع التعاون اطلاقا. عشان بس ما حدش يفهمك او يحط لك في بالك ان ده نوع من انواع التعاون، انت كده حرفيا بتهزر، انت كده بتدمر قناتك بكل الاشكال الممكنه. هو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده. حاول ان انت تسيستم بقى اللي انا قلته لك ده، تسيستمه على محتواك ايا كان ايه هو المحتوى بتاعك. تقدر انك تعمل الموضوع ده بشكل كويس جدا، تقدر انك تستغله وتستفاد منه بشكل كويس جدا. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.